مثل ما تدرون اليوم جمعة وعندنا room تصوير، فجمعنا الاعضاء مال clan مكافحة الارهاب وسوينا room تصوير، ان شاء الله يعجبكم. طبعا شباب، وحاب اطلب فزعتكم بشي بسيط من يمكم. انا هدفي ادخل بالانستغرام، ادخل 10,000 متابع، فاذا ممكن متابعة الانستا بال bio. خليكم بالفيديو وان شاء الله يعجبكم. حياك الله سيادة العقيد، شلونك؟ حياك الله قيادة. حبينا نزور رتل مكافحة الإرهاب ونشوفكم، تحياتنا لحضراتكم. حياك الله قيادة، أهلا وسهلا بك.